سلام، كنتمنى لكم تكونوا بخير على خير. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي بخير؟ صحه لاباس؟ احبابكم، داركم، واليكم، عائلتكم. المهم كنتمنى لكم تكونوا كلكم بخير على خير. مرحبا بكم في هذا الفيديو. هذا مهم، فيديو جديد ان شاء الله. كنت جالسه بحال هكا، الجو زويون وهذا، واليوم الحد العشيه هذه غندير واحد الحمام ديالي. المهم غادي ندير الحمام ديالي، وبيان سور قبل ما كندخل كندير الروتين لشعري هكذايا، بعد الزيوت وبعد هذا. وكنت غنشارك معكم هذا الفيديو هذا اللي فيه حويجات بزاف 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 زوينين. خليكم معايا باش تشوفوا كاع الحويجات اللي غادي نشارك معكم في هذا الفيديو، لانه فيديو كنظن بانه كيهم بزاف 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 ديال الناس. خليكم معايا. المهم اول حاجه غنشارك معكم واللي شاركتها معكم ديجا في واحد الفيديو، هو هاد زرعه الكتان اللي كنطبخوا شويه باش كتطلق لينا الجيلاتين ديالها، وكنزيدوها مع بعض الحويجات اخرين اللي كنديروها في الشعر، اللي هي غزاله. راه ديجا شاركت معكم فيديو اخر، غزاله الشعر. زرعه الكتان هي بصراحه غزاله لو كور كله، يعني الجسم كله، والشعر راه كتحيد داك التقصف اللي كيكون في الشعر في التحت، وكتعطي واحد النعومه زويونه بزاف للشعر، وكتخلي انه يطول بزاف زوينه بزاف بزاف بزاف. وبيان سور مع الحويجات اللي كنزيدوهم معاها راه كتولي المنافع ديالها بزاف كبيره بزاف. المهم انا خليتها هنايا كتطبخ شويه باش تطلق لي الجيلاتين ديالها، ومن بعد ان شاء الله ديك الساعه غادي نرجع معكم باش نوريكم مره اخرى الحويجات اللي غادي نزيد معها هذه المره. واللي بغات تشوف الوصفه كامله كيفاش كنديرها، راه كاينين فيديو هنايا في بلاي ليست. غتمشي للبلاي ليست غتلقاي وصفات طبيعيه للجمال، غادي تلقاي فيها الفيديو اللي فيه هذه الوصفه هذه. وعلى العموم راه غادي نشارك معكم كيفاش غادي نصايب هذه الوصفه هذه اليوم، شنو غادي ندير معها. يلا خليكم معي. المهم الغزاله ديالي صافي مي صفيت هكذا الجيلاتين ديال زريعه الكتان. هي راه شويه صعيبه ان كتعصب ملي كتبغي تصفيها، ولكن احسن طريقه هي دوك الليبات ديال الطقاشه ديال الليبات ديالنا اللي كنلبسو، هذوك هي احسن طريقه كتكبي فيها كلشي وكتبقاي تعصريها، كتعصر لك مزيان كلشي. المهم كما كتشوفوا هي كتبقى ديك الجيلاتين ديالها. غادي نزيد عليها واحد كذا، واحد شويه ديال زيت اللوز الحلو. وانتم بيان سور حسب الطول ديال الشعر ديالكم. انا شعري شويه طويل، غادي ندير القدر الكافي. غنزيد كذلك الزيت ديال الخروع، زيت الخروع، كاستور كولي، يمكن زيت الخروع. زيت الخروع كنظن هو غندير منه. كنعرفوا هذا الزيت هذا غزال بزاف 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 لتطويل الشعر. اللي بغات تطول الشعر هذا الزيت هذا تبقى تشقق به الشعر ديالها هكذا. وقت ما بغيتي تغسلي شقي به الشعر وخليه واحد نص ساعه، مع باش تدوشي ديك الساعه راه غزال بزاف كيهبط الشعر حتى هويا. غادي نزيد الوفيرا، جوج الوفيرا حتى هو زوين بزاف، وزيت اركان. واخا مبقاش عندي بزاف بقات شويه ندير شي نقيطات هكذا. وهاد الزيت هادي اللي جبت معايا من المغرب، من سوق الحد، من دوك الناس اللي كيبيعوا الزيوت وهكذا. هاد الزيت مخلطه فيها كاع الزيوت، زوينه بزاف حتى هي صراحه. لقيت عليها واحد النتيجه زويونه، زعما داك السيد اللي كيصايبهم ما عندي ما تسالو. كما كان على كلمته قال لي جربيها وشوفي شوفي راه غادي تعجبك على ضمانتي. والله الا زوينه صراحه، لقيت عليها نتائج اللي مزيونين. وغادي نخلط كلشي هادشي مزيان، غنخلط هادشي مزيان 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 تيتمازج مع بعضياتو. وغادي ندهن بها شعري كله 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 مع مساج، ونخليه هكذاك واحد المهم شحال ما خليتيه شحال ما مزيان. ونخليه غير واحد الساعه الا ربع باش ندخل ندوش ان شاء الله. المهم انا غادي نخلط. المهم غادي نخلط وغنكمل التخلط. ماشي هادشي علاش جيتكم البنات، ماشي هاد الفيديو ماشي على هاد الزيوت هادو، وانما على حاجه اخرى اللي هي غزاله بزاف، واللي كنظن بان بزاف ديال البنات خصوصا البنات حتى الدراري علاش لا خصوصا البنات غادي يحتاجوها هاد الوقيته هادي، خصوصا قربنا على الصيف. كنعرفوا ملي نقربوا على الصيف كنبغيو نلبسوا كسيوات يكدا، يعني يقدر يبان تحت الابط وهذا ولا البحر ولا كلشي.
بزاف البنات اللي كيهملوا هاد البلايصه هادي ديال تحت الابط ديالنا كتولي شويه اللون ديالها ماشي زويون. هذاك الشيء علاش غادي نوريكم واحد الروتين اللي هو زوين بزاف. الا تمشيتي عليه غادي يبيض لك هذيك المنطقه، غادي تولي بيضاء وزوينه. خليك معايا. المهم كما قلت لكم الغزالات ديالي غنشارك معكم هذا الروتين هذا. الا تبعتوا عليه ولا داومتو زعما غادي تلقاو عليه واحد النتيجه اللي هي زوينه. اول ستيب في هذا الروتين هذا هو غناخذوا واحد البطاطا. المهم نتوما كتكوني غادي تكوني في الكوزينه بغي غادي ديري بطاطا، غتاخدي واحد البطاطا تقطعي منها هكذا شي طريفات. المهم انا غادي ناخذ بحال هكا، غادي تقطعيهم، غادي ديري عليها واحد شويه ديال العسل، لان كما كنعرفوا البطاطا النشا ديالتها فهي زوينه انها كتحيد الخلايا الميته وكتبيض، كتعطي الاشراقه البلاصه اللي كدوزي عليها. المهم غادي نديرو هكذايا العسيله على البطاطا ديالنا بحال هذا الشكل. وتيقون البنات الا داومتوا على هذه الوصفه هذه فهي غتعطيكم واحد النتائج اللي هي غزاله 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 بزاف. وعاد باش السكر ديالنا، اسمحوا لي ناخذ واحد السيرفيت يدي. السكر غادي نديرو عليها السكر سنيده حتى هو بحال هذا الشكل، سكر الخشن بحال هكا. وغادي نديرو بها اولا نديرو نيكسفوليو بها البلاصه يعني تحت الابط ديالنا. انا كنقول لكم هكذا في يديا، غادي نيكسفوليو بها بطريقه دائريه كما كنديروا لجميع التقشير بهكذا. واحد 5 حتى 10 ديال الدقائق وحنا كنديروا هذا التقشير هذا. فهو غزاله مع هذاك النشا ديال البطاطا مع السكر مع العسل كيعطيو واحد التجانس اللي هو غزال في التقشير، غزاله بزاف. المهم غادي نبقاو هكذا بهذه الطريقه هذه، نبقاو عليها من 5 حتى 10 ديال الدقائق وحنا كنكسفوليو بطريقه دائريه كما قلت لكم هكذا، طريقه دائريه وحنا كنديرو. فهي كتعطي واحد النتيجه اللي هي زوينه بزاف، كتحيد ديك الخلايا الميته، كتحيد داك اللون الغامق اللي كيكون في ديك البلاصه اللي حنا باغيين نحيدو بحال هذا الشكل. المهم انا غادي نحيد، انا غنوري لكم دابا الطريقه. بيان سور غادي ديروها تحت الابط ديالكم وتكسفوليو بها مزيان من 5 حتى 10 دقائق كما قلت لكم. ولا شفتوا مابقاش السكر زيدوا عاوتاني سكر سنيده وتكسفوليو عاوتاني. فهي كتعطي واحد النتيجه هي غزاله بزاف. المهم كما قلت لكم شوفوا غير دابا غير هكذا شويه شوفي كيفاش عطات النتيجه. هاد الطريقه دابا هاد التقشير بالبطاطا والسنيده والعسل غادي ديروها واحد المره في السيمانه، غادي اكسفوليو بها مره في السيمانه صافي متفقين. المهم الخطوه الاولى اللي هي بطاطا كنديروا عليها العسل وكنديروا عليها سكر سنيده ولا السكر الخشن، كنديروا بها تقشير بشكل دائري واحد 5 حتى 10 ديال الدقائق ياك. نعطيو راسنا الوقت نتهلاو في راسنا هكذايا، نعطيو الوقت فاش نتهلاو في راسنا ونقابلوا راسنا شويه. مره في السيمانه غنديروا هذه مره في السيمانه. من بعد الخطوه الثانيه شنو هي؟ المهم الغزالات ديالي دابا غنجيو للخطوه الثانيه. متفقين الخطوه الاولى متفقين كناخذوا البطاطا كنديروا فيها العسل والسنيده كنديروا بحركات دائريه تحت الابط ديالنا اولا اي بلاصه صراحه تقدروا تستعملوها كذلك الكوعين ديالكم سميتهم اش كنقولوا لهم الكعابي ديال اليدين اولا ديال الرجلين، يعني اي بلاصه بغيتو تحيدوا من هذيك الكحوليه كديروها ليها. الخطوه الثانيه هي غادي نجيبوا الياغورت الطبيعي. كنعرفوا المنافع ديال الياغورت الطبيعي اللي هي غزاله بزاف. وثاني حاجه اللي هي الخرقوم البلدي ديالنا. الخرقوم البلدي ديالنا راه غزال بزاف، لا للشعر ولا للتبييض لا للسنان لا الوجه البشره لا اللحم كله صراحه ديروه ليه راه غزال بزاف. اش غادي نديرو؟ نجيب واحد المعلقه، غادي ناخذ معلقه كبيره ديال المهم على قد الحساب اللي غادي
اللي غادي تستعملوا للجسم ديالكم. المهم الا غنستعملوا غير تحت الابط، نديروا معلقه كبيره هكذا، معلقه كبيره، وغنزيدوا ليها شويه ديال الخرقوم البلدي هكذا، واحد شويه صافي. وغادي نخلطوها نخلطوهم مزيان باش كاع العناصر يتمزجوا مع بعضياتهم. كما قلت لكم نبقاو نخلطوه حتى يتجانس اليوغورت الطبيعي ديالنا مع الكركم ديالنا، يتخلطوا مزيان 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 مزيان. وغادي ناخذوهم وغادي نوضعوه على البلاصه اللي درنا ليها الاكسفولي ديالنا بحال هذا الشكل، ونخليوها 5 ديال الدقائق. فكنعرفوا بان اليوغورت ديالنا كيعطي الترطيب وكذلك زوين للتبييض، وكذلك الكركم فلا يخفى على الجميع الكركم المنافع ديالو في التبييض ديال لا الاسنان ولا الجسم، فهو غزال بزاف بزاف بزاف. المهم كما قلت لكم غادي نخلطوهم مزيان ونخليوهم نديروهم على المنطقه ديالنا واحد 5 ديال الدقائق، ومن بعد غادي نمسحوه. المهم هذيك كما قلت لكم لو ستيب الثاني اولا الخطوه الثانيه. غندوزو للخطوه الثالثه اللي هي الخطوه الاخرى. كما كتشوفوا فهي كتعطي نتيجه، واخا ما خليتهاش 5 ديال الدقائق غنمسحتها. شوفوا النتيجه كيفاش كتكون غزاله بزاف بزاف. وما ديروش الترطيب، عطي الترطيب غزال كيعطي واحد الترطيب زوين اللي هو زوين بزاف بزاف. المهم كما قلت لكم غندوز الخطوه الثالثه واللي هي جل او الالوفيرا ديالنا. ملي غادي نساليو غادي نديرو الجل الالوفيرا وغادي ندهنوه على المنطقه اللي درنا فيها الخلطه ديالتنا، غادي ندهنوه وغادي نخليوه حتى الغد ليه، نخليوه ينشف ونعسو به حتى الغد ليه، وديك الساعه نمسحو. فالجل الالوفيرا ديك الانزيمات ديالو زوينه بزاف، كنعرفوا بانهم زوينين بزاف للترطيب. وكذلك سميتو الا كاينه شي انفيكسيون ولا شي حاجه فراه هي كتحيدها، وكذلك فهو بحال ديزانفيكتون كيحيد البكتيريا. فملي كنديروه في ديك البلاصه بيان سور كنعرفوا ديك البلاصه تحت الابط ديالنا كنعرفوا بانها كتكون فيها هذه البكتيريا هكذا، فملي كنديروه فهي زوينه كتحيد اي انفيكسيون ولا كانت ولا الا كان شي طياب ولا شي حموريه ولا شي ايريتاسيون بحال هكا. كما كتشوفوا هادو هما لي ستيب 3 اللي ديال التبييض ديال تحت الابط. وكنظن بان بزاف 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 منا محتاجينو في هاد الوقت هذا، وخاصه انا الصرف القصير قرب ان شاء الله. كنبغيو نلبسو كسيوات، نبغيو نلبسو هكذايا دي باردور، نلبسو مايوت البحر. فهادو هما خطوات 3 الا تبداو بتاليهم من هنا ان شاء الله النهايه ديال الكونفينمون ولا الحجر الصحي اللي كاين في المغرب. غادي تسالي غادي تخرجي تحت ابطين اللي هما زوينين بيضين ونقيين. وهذا ما كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يعجبكم، انه يفيد بزاف ديال الناس. كنتمنى انه يفيدكم بزاف بزاف بزاف. هادشي علاش شاركته معكم، عارفه بان هذا هو الوقت ديالو، داكشي علاش شاركته معكم. كنتمنى انكم تجربوهم وعطيهم وقت. كما قلت لكم لو ستيب الاول غادي ديروه مره في السيمانه اللي هو ديال البطاطا والسكر والعسل. لو ستيب الثاني غادي ديروه هكذايا 2 المرات 3 المرات في السيمانه. ولو ستيب الثالث فهو كنديروه دائما كل مره ملي كنديروا اليوغورت والكركم ديالنا كنمسحوه كنغسلوه من بعد 5 دقائق. كنديروا هذا كندهنوه نخليوه ينشف ونباتوا به. فكنتمنى انكم تطبقوا هاد الخطوات 3، هذا الروتين هذا ديال التبييض تحت الابط، وردوا عليا اخبار من بعد ان شاء الله من بواحد 2 سيمانات هكذاك، وقولوا لي كي جاتكم الوصفه. وهذا ما كنتمنى الفيديو يعجبكم، ولا عجبكم ما تنساونيش من لايك، وكذلك شيروا مع صحابكم وصحباتكم باش الفائده تعم على الجميع. كنعرف بان شحال ديال الناس. المهم كما قلت لكم باش ان شاء الله تحت الابط ديالنا يولي بحالو نديرو بحال الجسم ديالنا كامل.
ويكون نقي وزوين. وهذا مكان كنتمنى ان الفيديو يعجبكم، ولا عجبكم ما تنساوش من لايك ومن الاشتراك في القناه الا كنتي اول مره كتشوفي الفيديوهات ديالي. ما غاديش تندمي، كاينين فيديوهات غزالين اللي غادي يجيو ان شاء الله في المستقبل. شنو اخر بغيت نقول؟ وي شاركوا مع الاصحاب ديالكم والاصدقاء ديالكم باش كاع اللي محتاجو يوصل ليه. وهذا ما كان كنتمنى الفيديو يعجبكم، والى اللقاء في فيديو جاي ان شاء الله. وبيزو كبيره كبيره للجميع. شكرا بزاف على التعليق ديالكم، شكرا بزاف على الاشتراكات ديالكم، شكرا بزاف على اللايك ديالكم، والى اللقاء في فيديو جاي ان شاء الله. مع السلامه.